زي ما شرحنا في الفيديو اللي فات إنه في المرحلة دي إحنا بنجمع معلومات ومعلومات باسيف، وقلنا إنه أهم معلومة بنحتاجها، أول معلومة بنحتاجها هي الاي بي. والاي بي هو رقم تعريفي للجهاز على الإنترنت أو على الشبكة الداخلية. فأهم حاجة تهمني إن أنا أجيبها لما بحتاج إن أنا أخترق هدف، إن أنا أحصل على الاي بي بتاعه. في الفيديو ده هنتكلم على طرق الحصول على الاي بي. طبعا لو الهدف بتاعي هو ويب سايت، سهل جدا ان احنا نجيب الاي بي بتاعه. يعني لو انا رحت هنا وفتحت شاشة الدوس وكتبت بينج لأي موقع، بينج www.google.com. بينج ده بروتوكول هنشوف نتكلم عنه شوية قدام. لكن هو بيبعت مجموعة من البيانات للموقع، والموقع بيرد عليه بنفس البيانات ونفس الحجم، نفس العدد ونفس الحجم. بس أثناء الاتصال بينه وبين جوجل هو مبيعرفش يتعامل بالاسم، فبيتعامل بالاي بي، وبناء عليه بلاقي ادي الاي بي بتاع جوجل او واحد من الاي بيهات بتاع جوجل. اوكي. في امر تاني نقدر نستخدمه اللي هو NS Lookup. NS Lookup عموما وظيفته ان انت تديله اي اسم في الشبكة، سواء كان موقع او اسم جهاز، فيجيب لك الاي بي بتاعه. فنبص نلاقي جاب لي كل الاي بيهات بتاعت جوجل، لانه الامر الاولاني رد عليا سيرفر واحد، لكن اكيد جوجل ما عندهاش سيرفر، عندها اكتر من سيرفر. فاقدر اشوف الاي بي بتاع فيسبوك، وهكذا. السؤال دلوقتي، اوكي، الحصول على الاي بي الخاص بالموقع عملية سهلة في الحقيقة، لكن هل الحصول على الاي بي الخاص بشخص سهل ام صعب؟ في الحقيقة ناس كتير، وخصوصا الشخص ده مش موجود معاك في نفس الشبكة. يعني نفترض ان انت موجود دلوقتي وانت بتسمعني في مكان، في اي مكان في العالم، وانا عايز احصل على الاي بي بتاعك. هل سهل ان انا اجيب الاي بي ولا صعب؟ لو الشخص ده بعت لي ايميل، بقدر افتح الهيدر بتاع الايميل ونشوفه زي ما هنشوف كمان شوية. لكن نفترض ان مفيش اي تعامل بيني وبين الشخص ده، لكن انا عندي الايميل بتاعه، اعرف الايميل بتاعه. هل اقدر اجيب الاي بي بتاعه؟ لان دي معلومة اساسية في الاختراق. في الحقيقة ممكن وبسهولة. والمبدأ اللي هنتكلم عليه دلوقتي فكرته تنطبق على حاجات كتيرة في الكورس ده. فمثلا أنا أقدر أستخدم خاصية ما تسمح لي بتتبع الإيميلات. فطريقة الحصول للآي بي عن شخص بيستخدموا فيها آلية التتبع، وآلية التتبع دي كانت معمولة لشيء كويس، لكن أسيء استخدامها زيها زي حاجات كتيرة في الكورس ده هنتكلم عنها. طيب ازاي اقدر ان انا اعمل تتبع لايميل عشان احصل على الاي بي بتاع الهدف بتاعي؟ في مواقع كتيرة في الحقيقة، زي الموقع ده مثلا readnotify.com، او الموقع ده confirm.to. وفي مواقع كتيرة دي زي ريدت، مواقع كتيرة في الحقيقة ممكن نستخدمها، لكن انا يعني بثبت الكونسبت بتاعي. طبعا الآليات دي مينلي تستخدم للميلات الفري، يعني انت بتبعت من هوت ميل، بتبعت من ياهو، بتبعت مش من ميلات الشغل البرايفت يعني. ففكرة البرامج دي او المواقع دي، انك لما بتخش تسجل فيها، نفترض ان انت دخلت في ريد نوتيفاي وحطيت ايميلك هنا وعملت جو وعملت لنفسك اكونت عليه، وهو فري زي ما انتم شايفين. بعد كده، بعد ما بعمل اكونت، كل ايميل بحاول ابعته، يعني نفترض مثلا ان انت بتبعت لي ايميل، ونفترض ان انا الايميل بتاعي عاطف at hotmail.com. طبعا ده مش الايميل بتاعي، just to prove the concept يعني. فنفترض ان انت سجلت في الموقع بتاع ريد نوتيفاي، وبعدين عايز تبعت لي ايميل، ففتحت الميل بوكس بتاعك
وكتبت ابعت لي ميل لعاطف@hotmail.com، وتزود في الآخر الجملة دي readnotify.com. ولو انت مسجل في الموقع التاني اللي اسمه confirm.to يبقى تزود في الآخر confirm.to حسب الموقع اللي انت مسجل فيه. فكل ما تبعت ميل لأي حد، عاطف، حسين، علي، أي حد، تزود عليه في الإيه؟ في الآخر الجزء ده. بس لازم تكون لك أكاونت على الموقع ده. وبعدين بمجرد ما هيوصلني الإيميل وهفتحه، طبعا مش هيبان عندي إنك بعته على عاطف@hotmail.com.readnotify.com، فمش هعرف إن الميل ده فيه تتبع. طبعا الميل لا فيه رابط ولا مش محتاج أحط فيه رابط ولا أتاشمنت ولا أي حاجة. مجرد ما هفتح الإيميل ده هيجيلك انت ايميل باك يقولك والله ان محمد عاطف فتح الايميل بتاعه يوم كذا الساعة كذا من البلد الفلانية، وعلشان يديك نوع من التأكيد، عشان لو انت سألتني انا بعتلك ميل وانا قلت لك لا ما وصلنيش، يروح مديك الاي بي اللي انا فتحت منه. فبمجرد ما هفتح الايميل بيوصلك الاي بي اللي انا فتحت منه الايميل، وبالتالي بحصل على الاي بي. وده طبعا شيء في الحقيقة صعب جدا، لأنه أولا زي ما قلت لكم أنا ما بقدرش أعرف إن اللي بعت الميل ده معمل فيه تتبع. الحاجة التانية إنه أنا مش هقدر ما أفتحش أي إيميل، يعني I have to open mail from time to time. فما فيش أي شيء يوضح إذا كان الميل ده فيه تتبع ولا ما فيش فيه تتبع. وفي المقابل مجرد ما فتحت الميل أنت حصلت على الأي بي بتاعي. السؤال هنا بقى، الأي بي اللي أنت حصلت عليه ده، هل ده الأي بي بتاع الكمبيوتر بتاعي؟ يعني نفترض ان انا فتحت الميل ده من البيت عندي ووصلت الاي بي، هل الاي بي بتاع الكمبيوتر اللي انا فتحت الميل او السمارت فون اللي انا فتحت منه الميل؟ لا، ده الاي بي بتاع الراوتر اللي عندي في البيت، وده اخطر كتير في الحقيقه. يعني حصولك على الاي بي الراوتر، لانه احنا كلنا بنكونكت على الانترنت في البيت من خلال الراوتر. حصولك على الاي بي ده بسهوله جدا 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 يخليك تقدر توصل للراوتر ده وتوصل للي ورا الراوتر زي ما هنشوف قدام شويه. نفس المبدأ ينطبق لو انت فتحت ميل في تتبع من جوه الشغل. فلو حد فتح ميل من جوه الشغل، الاي بي اللي هيروح للهاكر هو الراوتر بتاع المؤسسة دي، وده هيسهل عليك كتير جدا. كيف تتجنب الموضوع ده؟ عملية مش سهلة في الحقيقة، لأنه زي ما قلت لكم مش هقدر إن أنا ما أفتحش أي إيميل، لكن يعني بنتوخى الحرص على قدر الإمكان. وقدام شوية هنتكلم على حاجة اسمها البروكسي، ودي حاجة بتخفي الاي بي بتاعي، فدي ممكن برضو تكون آلية للحماية شوية. لكن زي ما انتم شايفين انه سهل جدا ان الواحد يحصل على الايميل الخاص باي حد، اسف، على الاي بي الخاص باي حد. طيب لو انا ما بعتش ايميل لكن وصلني ايميل من حد، هل اقدر اجيب الاي بي؟ فنقدر لو انا فتحت الجيميل مثلا وفتحت اي ايميل، ونفس المبدأ ينطبق على اي شيء، يعني على نفترض خلينا نفتح ايميل مثلا، نفترض انه الهوت ميل او الياهو برضه في نفس الموضوع. فالجيميل مثلا لما تيجي تفتح اي ميل في عندك اوبشن هنا اسمه فيو سورس، واسف شو اوريجينال، وشو اوريجينال يجيب لك كل المعلومات عن الميل ده. ولو نزلت تحت شويه ممكن تحصل الاي بي اللي جا منه. فطبعا هو في مش الاي بي الاولاني، الاي بي الاولاني ده داخلي، لكن لو نزلت تحت شويه هتقدر تشوف الاي بي، وتقدر من بعض المواقع تعرف الاي بي ده في دولة ايه. ففين اي بي المفروض يكون في المكان هنا، بس الشاشة مسحومة بالكتابة. تقريبا هو ده. فلو احنا خدنا الاي بي ده، لا ده الميل اي تي، هو ده. اوكي، ده الاي بي اللي جه منه. طيب
بعيدا ان انا اقدر استغل مجرد الحصول على اي بي، اقدر اعمل بيه اختراق هنشوف قدام. لكن لو انا عايز اعرف الاي بي ده موجود فين في دولة ايه الكلام ده كله، ممكن نروح لموقع زي اي بي تو لوكيشن واحط له الاي بي، فبيديني معلومات عن الاي بي اللي انا حصلته ده موجود في دولة ايه، واقدر اجيب معلومات عن الاي بي ده. عملنا كده وعملنا سيرش، فهيقول لي بقى الاي بي ده موجود في دولة ايه، ده من انجلترا، واسم مزود الخدمة واتبعت الساعة كام يعني هلاقي في حاجة كم كبير من المعلومات، فانا اقدر بنفسي ان انا يعني اتتبع الاي بي. فدي ابسط الحاجات واول الحاجات اللي انا محتاج اجيبها اللي هو الاي بي. طيب ايه تاني وسائلي في تجميع المعلومات؟ في عندي بعض المواقع بتساعدني، فمثلا لو انا بدور على who.is على موقع معين، الهدف بتاعي هو موقع معين، ولنفترض ان ده الموقع بتاعي easycouncil.org، فانا يهمني اعرف الموقع ده مسجل لمين واسم الشركه دي ايه ودي موجوده فين. وزي ما اتفقت معاكم في الفيديو اللي فات، انا مش بس بدور على معلومات تكنيكال، بدور على معلومات تكنيكال ونون تكنيكال، الاتنين هينفعوني. ولو صبرتوا معايا شويه هنشوف لما نخش في الجيننج اكسس ازاي المعلومات اللي انا جمعتها البسيطه دي قدرت تجيب لي او تديني او تسمح لي ان انا اخترق السيستم. فلو انا خدت الموقع ده ودخلت على موقع زي كده www.who.is، بقدر ان انا احط اسم الموقع هنا او الاي بي اللي انا حصلت عليه او اي شيء عندي. فخلينا نحط يعني اسم الموقع بس، تمام، واقدر اقول له اديني معلومات عن الموقع ده. فهبص الاقي انه هيديني الاي بي بتاع الموقع ده مسجل لمين ومن امتى وامتى اكسبايرد. دي معلومة برضه خطيرة جدا، في ناس بتتتبع المواقع لغاية لما الموقع يكسباير وبعدين يروح هو شاريه ويبتدي يعرضه على المالك الأصلي علشان يحاول يعني يستغل الموضوع ده. الاي بيات اللي واخداها الميل سيرفر، الدي ان اس سيرفر، اسامي السيرفرات اللي جوه واي بياتها، مسجل لمين، الايميلات بتاعتهم ايه، عنوان الشركة موجود فين، وفاكساتها وتليفوناتها وموبايلات نشاطها، كم كبير من المعلومات. زي ما قلت لكم نجمع الكلام ده وقدام شوية هنشوف ازاي بيتم استغلاله. فده موقع يديني معلومات عن المواقع. كمان انا احيانا يجيلي ايميل مثلا او يجيلي اي بي من مكان انا معرفوش، ممكن احط الاي بي هنا واقول له دور لي على الاي بي ده، فيقول لك الاي بي ده خاص مثلا بشركة معينة او خاص ببرنامج معين. فدي وسيلة كويسة جدا في البحث. موقع تاني قريب من الموقع اللي احنا اتكلمنا عليه اللي هو اسمه هويز لوك اب، نفس الموضوع، ممكن من خلاله سيرش على اي بي او اي ويب سايت وبرضه يجيب لي السايت ده مسجل لمين والاي بيهات بتاعته والسيرفرات وداتا عن السايت. من الفورم خلينا نرجع تاني نكتب كتبنا اسم السايت غلط، سوري، www.easycouncil.org ونعمل سيرش ويبتدي يجيب لي معلومات عن السايت. فدي كلها زي ما انتم ملاحظين هي public record، سجلات عامة وموجود فيها معلومات متاحة لأي حد إن هو يطلع عليها. صحيح احنا لسه مشفناش الكلام ده هنوظفه ازاي بعد كده، لكن احنا في مرحلة تجميع معلومات ونشوف ايه وسائلنا في تجميع المعلومات. عايز كمان اتكلم على موقع مهم جدا جدا بالنسبة لنا لو كان الاختراق مرتبط بموقع او تطبيق ويب. الموقع ده اسمه www.netcraft.com، وده بيجيب لي السيرفر اللي انا بحدده له على الموقع ده الاستضافة بتاعته على سيرفر من نوع ايه، عليه نظام تشغيل ايه. وده مهم جدا، هل موجود على سيرفر على ويندوز ولا على لينكس. فلما بنفتح نت كرافت بنقدر ان احنا نروح هنا ونكتب اسم الموقع اللي احنا عايزين نستفسر عنه، فيقول لي
الموقع ده موجود على سيرفرات من النوع ايه. فلو رحت هنا كده وكتبت easycouncil.org وعملت سيرش، فهبتدي اشوف المعلومات اللي احنا ممكن نجمعها عن الايزي كونسل ده. فزي ما انتم شايفين قال لي في عنده مجموعة سيرفرات، في www، في ايديا، فيها اسبن، فيها بورتال، وكل حاجة موجود عليها نظام تشغيل ايه، ده عليها ويندوز، ده عليه لينكس، ده غير معروف. فبقدر ان انا اعرف انظمة التشغيل المختلفة، وبالتالي ممكن احدد الاهداف الاسهل من اهداف تانية. فده برضو موقع من المواقع المفيدة جدا لو كان التارجت بتاعي سيرفر او ويب سيرفر. احنا زي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات ان انا بدور على معلومات تكنيكال ونون تكنيكال. فاللي احنا عمالين نجمعه هي معلومات تكنيكال لحد ما، اي بي، سيرفرات، دي ان اس. طيب معلومات تكنيكال زي ايه؟ بحتاج ان انا اجيب معلومات عن اشخاص في المؤسسة دي، لانه زي ما هنعمل الاتاك هيبقى في اتاك تكنيكال هندور على ثغرات في النظام، وفي اتاك نون تكنيكال هتبقى معتمد على ناس. يعني لو انا قدرت احصل على الايميل بتاع مدير المؤسسة دي وبعت سبوفت ايميل فيك مزيف لكل موظفين المؤسسة انه جاي من مديرهم، لان انا عارف ايميل مديرهم وفي برامج كتيرة بتزيف الايميل، قلت لهم يا جماعة في البي دي اف فايل ده او الملف المرفق ده لازم تملوه على نهاية اليوم، او دوسوا على الرابط ده علشان تملوا الابليكيشن او حاجة من الطبيعة دي. مفيش كلام انه الناس اللي ما عندهاش خبرة كويسة في السكيورتي ممكن بسهولة ان هي تصدق الميل ده وتبتدي تتبع الخطوات اللي فيه، وبالتالي اقدر اخترق الجهاز من خلالها. فدي بتبقى معلومات مهمة في الحقيقة ان احنا نشتغل عليها. منين بجيب بقى النوع ده من المعلومات؟ في الحقيقة في مواقع كتير نبدأهم بجوجل. يعني مثلا لو الهدف بتاعي هو الموقع بتاع ايزي كونسل وعايز اعرف ناس شغاله في الشركه دي، عايز اعرف ايميلاتهم ووظايفهم، فهروح لجوجل. وجوجل احنا عندنا فيديو لحاله عن جوجل، اخر فيديو في السكشن ده. وفي جوجل ببساطه هبتدي اسيرش، انا بدور على الدومين ده، يعني ناس شغاله في الشركه اللي هي الدومين بتاعها easycouncil.org. تمام. لكن هبتدي احط هنا علامة اللي بتبقى قبل الايميل، واحط كوتيشن هنا وكوتيشن هنا واشوف وابتدي ادور. طبعا احنا هنشوف الفيديو جدا ان في برامج بتسهل عليك الموضوع ده، لكن احنا بنشوف بشكل عام هل اقدر اجيب ايميلات لحد شغال في ايزي كونسل وابتدي اسيرش. طبعا الموضوع ده بيحتاج شوية صبر، يعني عموما الشغل ده فيما يختص بالاسيكال هاكينج وكده بتحتاج يعني طولة بال شوية، لأنه بتقعد تدور على ريزلتس وبتقعد تسيرش فترة لغاية لما تطلع لك بنتيجة كويسة. لغاية دلوقتي ما حصلتش على حاجة. ونكون اشتغلنا في مشاريع وإحنا بنبحث قدرنا نجيب الإيميل بتاع رئيس مجلس الإدارة ورقم تليفونه مجرد عن طريق جوجل. فأدي واحد أهو إيميل، ده إيميل بتاع شخص. ممكن نبتدي بقى انفستيجيت عن الشخص ده ونعرف بيشتغل ايه في ايزي كونسل بالظبط، ونحاول نجيب رقم تليفونه، ونحاول نجيب ونقدر نجيب سيرشنج ونحاول نشوف معلومات عن الشخص ده. ف جوجل وسيلة قوية جدا، وزي ما قلت لكم هعمل لكم فيديو لحاله تقدروا تشوفوا ايه اللي نقدر نحصل عليه من جوجل، انما دي طريقة من الطرق اللي احنا نقدر نتعامل بيها. مواقع تانية زي الموقع ده على سبيل المثال people.com، الموقع اقدر ان انا اسيرش عن اي شخص بمعرفة اي حاجة عنه، عارف رقم تليفونه وعارف ايميله وعارف يوزر اي دي بيستخدمه وعارف اسمه بس. فبتقدر ان انت تسيرش عن الاشخاص باي داتا، وده في الحقيقة موقع جلوبال، يعني موقع موجود في بيكبر اي حاجة، هو بيسيرش في كل حاجة اونلاين، يعني بيحل محل السيرش على النت يعني. مجرد تكتب اي حاجة انت عارفها وتدوس على سيرش عن الشخص ده يبتدي يدور لك عليه.
فبيسيرش في السوشيال نتورك وبيسيرش في different سايت. في موقع سيميلر ليه إلا إنه أمريكي بس اسمه زابا سيرش. وزابا سيرش ده موقع البحث عن أشخاص، إنما بيجيب في الحقيقة بيانات غاية في الأهمية. فخلينا نشوف كده إيه اللي ممكن نحصل عليه من زابا سيرش. فلو جيت كتبت هنا اسم أي شخص، طبعا هنكتب أسامي عشوائية، جون مثلا سميث، ده اسم شائع جدا، وابتديت أسيرش عليه، فهلاقي إنه في معلومات بيجيبها فري، زي مثلا الاسم والعنوان والتليفون بيجيبها فري، وفي معلومات بيجيبها بفيز. ف سيرش. هو الإنترنت بطيء النهاردة معرفش ليه، لكن خلينا نشوف النتائج اللي هيجيبها ايه. اوكي. ف نسيرش تاني جون سميث وسيرش. فبتلاقي الاسم، طبعا انا حطيت اسم شائع جدا عشان بس نشوف النتائج. جاب لي اسم جون سميث وعنوانه ورقم تليفونه، ده فري. لو هتدفع فيز تبتدي بقى ممكن يجيب لك الباك جراوند تشيك بتاعته، اذا كان فين الوظائف اللي اشتغل فيها قبل كده، اذا كان له اي قضايا، اذا كان له اي شيء، دي برسوم بتدفع. لكن انا اقدر اجمع معلومات بسهوله جدا عن الاشخاص. انا طبعا هحط لكم مرفق مع الفيديو ده لستة بكل المواقع اللي بتستخدم في البحث عن اشخاص او معلومات فنيه، وتقدر ان انت تدور اكتر عليها. في الفيديو الجاي هبتدي اوريلكم برنامج بيسهل عليك بدل ما بتدور بشكل عشوائي في برامج كتيرة، لكن في اشهر برنامج بيسموه برامج الانتليجنس، برامج المخابرات. برنامج هو يتولى عنك البحث في كل مكان. قبل ما اسيب الفيديو ده عايز اقول لكم كمان انه السوشيال نتورك سهلت جدا. يعني مثلا انا احيانا لما اكون بدور على حد ابتدي اشوف في الفيسبوك، ببتدي اشوف مثلا مين اصحابه، هواياته ايه، بيشتغل فين. اللينكدين دي من المواقع اللي بصراحة بيئة خصبة جدا للحصول على المعلومات، لأنه ناس بتكتب فيها كم معلومات مش المفروض تكتبه. طبيعة عملها ايه، وبتشتغل فين، ومن امتى، وطبيعة وظيفتها ايه بالظبط، والناس اللي معاها في نفس الشغل واشتغلوا فين قبل كده. فبتبقى مكان كويس جدا جدا للحصول على المعلومات. طبعا بعد المرحلة دي ممكن توصل لنتيجة انه المعلومات اللي موجودة على النت اكتر من اللازم. يعني لو انت بتعمل الكلام ده لشركة وبتجمع معلومات عن الشركة، بس بمجرد انك بتعمل مرحلة الريكونسنس ممكن تحط توصية انه الموظفين بيحطوا معلومات اكتر من اللازم على الانترنت. في ناس كتيرة بتستخدم ايميل الشغل في المعاملات او في المنتديات وعلى الانترنت. في ناس بتحط معلومات اكتر من اللازم، في ناس كاتبة على اللينكدين وعلى البروفايل معلومات، خاصة الناس بتشتغل في قطاع حكومي او قطاع كريتيكال. ممكن دي يكون فيها تحفظ شديد ويكون في رولز، وممكن بناء عليها الشركة تحط توصية إن الموظفين تمضي على إقرار بعدم نشر معلومات من على الإنترنت. فإن الريكونسنس في حد ذاته ممكن بتطلع منه نتائج كويسة جدا قبل ما تبتدي تجرب الاختراق. بالإضافة إنه زي ما هنشوف في الفيديوهين الجايين إنك تقدر بس باستخدام الريكونسنس إنك تخترق، وده هنشوفه في الفيديو اللي جاي واللي بعدين إن شاء الله. الفيديو اللي جاي هشرح لكم تولز بتعمل الموضوع ده، هديكم فكرة عنها. والفيديو اللي بعدين هنتكلم على الادفانس تكنيك في الحصول على المعلومات. شكرا.